السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أسعد الله أوقاتكم بكل خير. كنرحب بالجميع وكنتمنى إن شاء الله هاد الفيديو يلقاكم في تمام الصحة والعافية. اليوم كنقترح عليكم تنورة شتوية بسيطة جدا، سهلة كذلك، ممكن تنفذوها كمبتدئات. بالنسبة للخيط أنا اشتغلت بخيط صوف سميك شيئا ما كما كتلاحظوا، واشتغلت بكروشي رقم 4.5 مليمتر. نخليكم مع الشرح بالتفصيل وفرجة طيبة. على بركة الله كنعمل عقدة البداية وكنشتغل 9 سلاسل. هاد 9 سلاسل غتكون هي عرض قمر التنورة أو بندة التنورة، ممكن تشتغلوا فيها أكثر من 9 سلاسل. من بعد ما كنشتغل 9 سلاسل كنرجع السلسلة الثانية كتشتغل غرزة حشو، غرزة حشو في السلسلة الموالية. في السطر الأول في كل سلسلة كتشتغل غرزة حشو. ننهي السطر ونعاود نرجع معكم. من بعد ما اشتغلت السطر الأول كنعاود نلف، كنرتفع بسلسلة واحدة. غادي نشتغلوا في الضلع الخلفي للغرز. كما كتعرفوا الغرزة عندها ضلع امامي اللي هو هذا وضلع خلفي. الضلع الخلفي لكل غرزة فين غادي نعاودوا نشتغلوا في هذه الاماكن كما كتلاحظوا. من بعد سلسلة الارتفاع مباشرة في الضلع الخلفي لأول غرزة كنشتغل غرزة حشو، غرزة حشو في الضلع الخلفي للغرزة الثانية، غرزة حشو في الضلع الخلفي للغرزة الثالثة، وهكذا كنشتغل في الضلع الخلفي لكل غرزة غرزة حشو. نستمر على هذا النحو حتى كننهي السطر. من بعد ما نهيت السطر الثاني كنعاود نلف، كنرتفع دائما بسلسلة واحدة وكنشتغل في الضلع الخلفي للغرز. مباشرة في الضلع الخلفي للغرزة الأولى غرزة حشو، في الضلع الخلفي للغرزة الثانية غرزة حشو، في الضلع الخلفي للغرزة الثالثة غرزة حشو، وهكذا كنشتغل في الضلع الخلفي لكل غرزة غرزة حشو حتى كنهي السطر. من بعد ما كنهي السطر كنرتفع بالأسطر بنفس الخطوات حتى كنعمل قطعة بقياس دوران الوسط أو الحزام. ارتفعت بالأسطر حتى عملت قطعة بقياس دوران الوسط أو الحزام. ملاحظة مهمة، عدد الأسطر اللي ترتفعوا بها لازم يكون من مضاعفة العدد 6. دابا غادي نجيبو الطرف الأول عند الطرف الثاني وكنخلق منزلقة. كتكون عندنا هاد الفتحة هذه يمكن لكم تعملوا فيها من بعد الصدف أو تخيطوها. كما كتلاحظوا عندنا سطر بارز للخلف، سطر بارز للامام، سطر بارز للخلف، سطر بارز للامام. غادي نشتغلوا مقابل السطور، مقابل كل سطر غادي نشتغل غرزة عمود. في بداية السطر كنرتفع ب3 سلاسل بمثابة اول عمود، كناخد لفة ومقابل السطر البارز للخلف الاول كنشتغل غرزة عمود، كناخد لفة ومقابل السطر البارز للامام كنشتغل غرزة عمود، كناخد لفة مقابل السطر البارز للخلف كنشتغل غرزة عمود، ونستمر بهذه الخطوات. مقابل كل سطر كنشتغل غرزة عمود سواء سطر بارز للامام او للخلف.
ننهي السطر ونعاود نرجع معكم. في نهاية السطر من بعد ما اشتغلت مقابل السطر الأخير غرزة عمود، كنغلق بمنزلقة في السلسلة الثالثة من سلسلة الارتفاع. مع بداية السطر الثاني في الغرزة كنرتفع ب3 سلاسل بمثابة أول عمود، كناخد لفة على العمود الثاني، كنشتغل غرزة عمود ثانية، على العمود الثالث غرزة عمود ثالثة، من بعد 3 غرز عمود في بداية السطر بالارتفاع كناخد لفة، كنفوت العمود الرابع اللي عليه الدور مباشرة العمود الخامس الموالي، كنشتغل عمود أمامي مطول، يعني كنخرج اللفة الأولى في لفتين في لفتين، كناخد لفة مباشرة على العمود الموالي اللي عليه الدور، كنشتغل عمود أمامي ثاني مطول، كنخرج اللفة الأولى في لفتين في لفتين، كناخد لفة وكنرجع للعمود الرابع اللي فت وكنشتغل عليه عمود أمامي مطول ثالث، كنخرج اللفة الأولى في لفتين في لفتين، من بعد كناخد لفة وكنشتغل على 3 غرز عمود الموالية، 3 غرز عمود. من بعد 3 غرز عمود كناخد لفة، كنفوت العمود الموالي اللي عليه الدور مباشرة على العمود اللي تابعه، كنشتغل عمود أمامي مطول، كنخرج لفة في لفتين في لفتين، كناخد لفة على العمود الموالي اللي عليه الدور، كنشتغل عمود أمامي ثاني مطول، كنخرج اللفة الأولى في لفتين في لفتين، كناخد لفة كنرجع للعمود اللي فت اللي هو هذا، كنشتغل عليه عمود أمامي مطول ثالث، كنخرج اللفة الأولى في لفتين في لفتين، وكنستمر في العمل ديالي بهذه الخطوات. كناخد لفة كنشتغل على 3 غرز عمود الموالية، 3 غرز عمود على كل عمود كنشتغل غرزة عمود، من بعد 3 غرز عمود كناخد لفة، كنفوت العمود الموالي اللي عليه الدور مباشرة على العمود اللي تابعه، كنشتغل عمود أمامي مطول، كناخد لفة على العمود الموالي اللي عليه الدور، كنشتغل عمود أمامي مطول ثاني، كنعاود ناخد لفة كنرجع للعمود اللي فت وكنشتغل عليه عمود أمامي مطول ثالث، كناخد لفة وكنشتغل من بعد على 3 غرز عمود الموالية، 3 غرز عمود، من بعد 3 غرز عمود كناخد لفة، كنفوت العمود الموالي اللي عليه الدور مباشرة على اللي تابعه، كنشتغل عمود أمامي مطول، كنعاود ناخد لفة على العمود الموالي اللي عليه الدور، كنشتغل عمود أمامي مطول ثاني، كناخد لفة وكنرجع للعمود اللي فت وكنشتغل عليه عمود أمامي مطول ثالث، من بعد كنشتغل على 3 غرز عمود الموالية، 3 غرز عمود، ونستمر في العمل ديالي بهاد الخطوات إلى نهاية السطر. وصلت نهاية السطر كما كتلاحظوا، آخر ما كنشتغل في السطر هو جزء العواميد الأمامية، من بعد كنغلق منزلقة في السلسلة الثالثة من سلسلة الارتفاع. الغرزة بسيطة جدا وسهلة وتكرار لسطر واحد. مع بداية السطر كنرتفع ب3 سلاسل مثابة أول عمود، كنشتغل على العمود الثاني غرزة عمود، على العمود الثالث غرزة عمود،
من بعد 3 غرز عمود كيصادفني جزء العواميد الاماميه الاول. كناخد لفه كنفوت اول عمود امامي مباشره على الثاني اللي كيكون مدرج بالثالث اللي هو هذا، كنشتغل عليه عمود امامي مطول. كنعاود ناخد لفه على العمود الثالث، كنشتغل عمود امامي مطول ثاني. من بعد كناخد لفه وكنرجع للعمود الامامي الاول اللي فت وكنشتغل عليه عمود امامي مطول ثالث. من بعد كنشتغل على 3 غرز عمود المواليه، 3 غرز عمود. من بعد 3 غرز عمود كيصادفني جزء العواميد الاماميه الثاني. كناخد لفه كنفوت اول عمود امامي مباشره على العمود الامامي الثاني اللي كيكون مدرج بالثالث، كنشتغل عليه عمود امامي مطول. كناخد لفه على العمود الامامي الثالث، كنشتغل عليه عمود امامي مطول ثاني. كنعاود ناخد لفه كنرجع للعمود الامامي الاول اللي فت، كنشتغل عليه عمود امامي مطول ثالث. ونستمر بهذه الخطوات. من بعد كنشتغل على 3 غرز عمود المواليه، 3 غرز عمود، على كل عمود كنشتغل غرزه عمود. من بعد 3 غرز عمود على جزء العواميد الاماميه، دائما كنفوت اول عمود مباشره على الثاني، كنشتغل عمود امامي مطول. كناخد لفه على العمود الامامي الثالث، كنشتغل عمود امامي مطول ثاني. كنعاود ناخد لفه كنرجع للعمود الامامي الاول اللي فت وكنشتغل عليه عمود امامي مطول ثالث. من بعد كنشتغل على 3 غرز عمود المواليه، 3 غرز عمود، وهكذا كنستمر بهذه الخطوات الى نهايه السطر. كما سبق وشرت، الغرزه تكرار لسطر واحد، نفس الخطوات تتكرر كل سطر. وفي حالة اذا ما بغيتوا وسع اكبر في التنورة من التحت كتعملوا التزايد. غادي نشتغل بضعة اسطر ونرجع معكم باش نشوف طريقة التزايد في الغرزة. اشتغلت بضعة اسطر باش نوريكم طريقة عمل التزايد في الغرزة، وانتم التزايد ما تعملوا حتى كتشتغلوا النصف طول التنورة. مع بداية السطر كنرتفع ب3 سلاسل بمثابة أول عمود دائما، وفي سطر التزايد كنعملوا التزايد على أول عمود اللي هو الارتفاع في المجموعة الأولى، وكنشتغل في السلسلة الثالثة من سلسلة الارتفاع غرزة عمود ثانية، غرزة عمود على العمود الثاني، على العمود الثالث الأخير في المجموعة الأولى كنعمل عليه التزايد وكنشتغل عليه 2 غرز عمود. كيصبح عندي في المجموعة الأولى 5 غرز عمود. من بعد التزايد كناخد لفة وكنشتغل على جزء العواميد الأمامية، كنفوت أول عمود مباشرة على الثاني، كنشتغل عمود أمامي مطول. على العمود الأمامي الثالث كنشتغل كذلك عمود أمامي مطول ثاني. كناخد لفه كنرجع للعمود الأمامي الأول اللي فت وكنشتغل عليه عمود أمامي مطول ثالث. من بعد جزء العواميد الأمامية على المجموعة الثانية كنعمل التزايد على أول عمود وكنشتغل عليه 2 غرز عمود. على العمود الثاني كنشتغل غرزة عمود، وعلى العمود الثالث الأخير في المجموعة كنعمل عليه التزايد وكنشتغل عليه 2 غرز عمود.
من بعد كنشتغل على جزء العواميد الاماميه الثاني. كنفوت اول عمود امامي مباشره على الثاني، كنشتغل عمود امامي مطول. على العمود الامامي الثالث كنشتغل عمود امامي مطول ثاني. كناخد لفه كنرجع للعمود الامامي الاول اللي فت وكنشتغل عليه عمود امامي مطول ثالث. وكنستمر بهذه الخطوات على المجموعه الثالثه. كنعمل التزايد على اول عمود كنشتغل عليه 2 غرز عمود. من بعد على العمود الثاني كنشتغل غرزه عمود، وكنعمل التزايد على العمود الثالث الاخير في المجموعه وكنشتغل عليه 2 غرز عمود. واستمروا بهذه الخطوات على دورة السطر. في سطر التزايد كنعملوا التزايد على اول عمود واخر عمود كل مجموعة. وفي حالة الا بغيتوا تعملوا سطر تزايد اخر كتعملوه بنفس الخطوات. تزايد دائما كتعملوا على اول عمود واخر عمود كل مجموعة. هذا كل ما يخص شرح طريقة عمل هذه التنورة. كنتمنى تنال الاستحسان ديالكم. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إلى فيديو قادم بحول الله.